السلام عليكم أصدقاء والصديقات في فيديو جديد. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. كما العادة معكم خوكم عزيز فيديو جديد. عارف بلي غبرت عليكم بزاف وبزاف في هذا رمضان هذا، راكم عارفين مع الخدمة مع مشاغل. في رمضان ما كانش بزاف الوقت باش الواحد يدير دي فيديو ولا دي فلوغ. المهم نتمنى تكونوا في صحة جيدة كما قلت، ورمضان يكون دخل عليكم بالصحة والسلامة رغم بقى له واحد السيمانة. اليوم جيت باش نفسر واحد نجاوب على واحد السؤال بزاف تاع الناس كيسقسيوني عليه، كيسقسيوني كيقول لك اخويا عزيز الا دفعت انايا الهجرة واش غادي يقبلوني، واش الدوسي ديالي غادي يمشي بعيد، واش عندي شي حظ انهم يقبلوا الدوسي ديالي. بحال هاد الاسئله انا جيت اليوم باش نجاوبكم على هاد التساؤل. غير نعطيكم فكره على هاد القضيه هادي. كان واحد الطريقه في السيت تاع الغوفرنمون تاع كندا كما كتشوفوا، سي لو غوفرنمون دو كندا. كان واحد الطريقه تقدر تعرف اخويا ولا اختي واش انت مؤهل باش تدفع اونتري اكسبريس. كما كيقولوا هنا ديتيرميني سي فوزات ادميسيبل، الا نتوما مؤهلين، الا غادي تقبل ولا ما تقبلش. تقدر تكليكي هنا وغادي تعمر واحد الفورمولير. كاين واحد الفورمولير كيقول لك هنا ديكوفري سي بوفي بريزونتي اون دوموند، يعني تاع اونتري اكسبريس. كما قلت لكم في لي زوتر فيديو، هاد اونتري اكسبريس كتعني كامل المقاطعات، يعني المقاطعات كاملين. اذا كنت باغي تمشي لشي مقاطعه انغلوفون ماشي انغلوفونيه، كيقبلوا حتى لي فرانكوفون، غير هو هاد المقاطعات كاملين كتخص بهم اونتري اكسبريس. غير ديك المقاطعه تاع كيبيك اللي ما تقدرش تدفع اترافير اونتري اكسبريس باش تمشي لكيبيك. مقاطعه كيبيك خصك تدفع الاريما. مي كما قلت لكم انا غادي نشرح لكم اليوم هاد الطريقه واش نتوما مؤهلين باش تدفعوا قبل ما تكومونسيو الدوسي ديالكم مع اونتري اكسبريس. كاين هاد الطريقه اللي كتفسر لكم واش نتوما مؤهلين ولا ماشي مؤهلين انكم تدفعوا اونتري اكسبريس. كما كتشوفوا هاد الفورميلير باش التعمار ديالو كياخذ ما بين 10 حتى 15 دقيقه، وغادي يطلبوا لكم شنو هي الناسيوناليتي ديالكم، يعني الجنسيه، العمر ديالكم، لا ميتريز لا لونغ، واش كتعرفوا الفرونسي ولا الانجلي ولا بجوجهم بجوج، واش عندكم عائله ولا نتوما بوحدكم، يعني لي مامون دو فوت فامي، فوزيتود يعني الدراسه ديالكم، ليكسبيريونس دو ترافاي يعني التجربه تاع العمل، فوتر ريفوني هنا الفلوس كيطلبوا لكم شحال عندكم تاع الفلوس، لي ديتاي دو توت اوفر امبلوا. الا كان عندكم شي اوفر دامبلوا كتدخلوها في هاد الفورمولير. الوغ غادي نبداو دابا. كتنزلوا هنا كديروا باش هاد الفيديو ما يجيش طويل، غادي نحاول ما نطولش. كدير ديتيرميني فوتر ادميسيبيليتي، كتكليكي عليها. هنا كتبدا كيعطيوك كيقول لك دون كيل بروفانس او تيريتوار افيفو انتونسيون دو فيفر. هنا فين باغي تمشي، اي تيريتوار ولا بروفانس. كما كتعرفوا كاين جو بونس 10 بروفانس وكاين 3 تيريتوار. لي تيريتوار كاين في الشمال سورتو فين كاين القطب الشمالي وكلش. Les provinces. Si vous ne le savez pas encore, choisissez la province ou le territoire qui vous intéresse le plus. هنا كاين لي بروفانس. كما قلت لكم ما تختاروش مقاطعة كيبيك لحقاش غادي يقول لكم vous n'êtes pas admissible، يعني هذا البروغرام ما يصلح لكمش. ننصحكم اختاروا اي وحده فيهم، ما تختاروش كيبيك لحقاش كيبيك عندها البروغرام ديالها اريما. باغ اكزومبل غادي نختاروا مانيتوبا. غادي نديروا سويفا. واحد لانفورماسيون خوت، واخا انت عندك غير الفرونسي تقاد تهاجر المقاطعه نتاع اونغلوفونيه كما كنقول. هنا كيطلبوا لكم فو دوفي سوميت لي ريزولتا تاع لي تيست دو لونغ، يعني الناس خصك تكون ديجا دوزت لو تيست تاع لا لونغ، يا اما الفرونسي ولا لونغلي ولا بيهم بجوج. كتعمر هنايا لي ريزولتا. سي فو بلي فير اون سيليكسيون
كتختار شنو دوزت comme langue première. يعني même si l'anglais et le français sont votre langue maternelle, quel test linguistique avez-vous effectué pour votre première langue officielle? يعني وشنو هو le test اللي دوزت pour ta langue officielle, ta première langue officielle يعني ديالك اللغة الأم. هنا باغ اكزومبل الناس اللي عندها الفرنسي يا اما كيكون عندك دوزت داك تي او اف ولا تي سي اف، هادو اللي كنعرف انايا. يا اما باغ اكزومبل تختار تي او اف، اوكي دير سويفون. من بعد كيقول لك اش من دات دوزت فيها لو تيست. باغ اكزومبل غادي نديرو 2019، نختارو فوقاش دوزت داك لو تيست تاع باغ اكزومبل نديرو افريل، وغادي نديرو جوبومو لو 7 افريل، اوكي 2019. كندير سويفون. من بعد كيطلبوا لكم لي ريزولتا. inscrire les résultats du test pour l'expression orale. غنديرو باغ اكزومبل خديت 371 à 392، نديرو هنا 280. انا كنعطيهم غير لي زيكزومبل. انا دوزت لو تيست الخوت 233. كتنزل كدير لا ديرنيير نتاع لي ريزولتا. كما كتشوفوا خصكم تقراو لي تيست دو ليكريتور. هادي بور ليكريتور، هادي بور لا ليكتور، هادي بور ليكوت، وهادي بور ليكسبرسيون اورال. كاين 4 شوز. باغ اكزومبل نديرو 371، كدير سويفون. Les langues officielles du Canada sont l'anglais et le français. Quel test linguistique avez-vous effectué pour votre seconde? Quand tu es dans la première, ça c'est la seconde langue officielle. يعني إلا كانت عندك الفرنسي ديال الأولى اللي كتقنها مزيان، غتختار باغ اكزومبل لا دوزيام لونغ اللي كتقنها مزيان. باغ اكزومبل شوفهم لونغلي. لونغلي هي اللي كدوز داك لو تيست تاع يالس، اوكي. راه ديجا هضرت عليها الخوت. كدير سويفون، كدير لا دات وقاش دوزتو. باغ اكزومبل 2019 مارس باغ اكزومبل. كدير لا دات شوفهم لي 17. كدير سويفون. هادو غير دي زيكزامبل الخوت. ملي كيطلبوا لكم لي ريزولتا باغ اكزومبل تاع ليكسبرسيون اورال تاع الهضره، كدير شوفهم خديت ويت. ليكوت ويت. لا ليكتور القرايه، كتقرا شي حاجه تاخذ شوفهم ويت. وبور اتوندي بور ليكريتور يعني الكتابه شوفهم خديت ويت. ندير لهم كامل ويت. دي زيكزامبل اخر suivant. من بعد au cours des 3 dernières années, combien d'années d'expérience dans un métier spécialisé avez-vous acquise au Canada? Il doit s'agir d'une expérience à plein temps ou l'équivalent. On a 4 stages, une année de plus. Au cours de cette période, dans quel niveau de la classification nationale de profession l'expérience acquise s'inscrit-elle en majeure partie? هذا les classifications des nationales des professions الخوت. هذا راه ديجا هضرت عليه، وغادي نخلي لكم واحد لو لين باش يفسر لكم هاد لي كلاسيفيكاسيون ناسيونال دي بروفيسيون. هاد لي كلاسيفيكاسيون كيعنيو لي ميتي. كل ميتي هنا دايرينو في واحد الكاتيجوري الخوت، وكتمشي من زيرو حتى الأ حتى البي حتى السي، وكاينه حتى الدي الخوت. باغ اكزومبل الناس اللي عندهم باغ اكزومبل دي بوشي يعني جزار، الناس اللي كتاخذ دي كوندكتور يعني اللي عندهم الشفور ديال لي كرون سيمي رامارك كوميونيت كبار، داخلين في هاد الكاتيجوري كومبيتونس سي الخوت. سيرفور دانيمون دو بواسون يعني في لي ريستورون اللي كيسيرفيو الناس، حتى هي داخله في لي كومبيتونس. المهم غنخلي لكم هاد لو ليون غادي تعرفوا باش تختاروا دون كيل كومبيتونس نتوما داخلين. Alors, si vous n'avez acquis aucune expérience de travail au Canada, veuillez choisir aucune de ces réponses.
Là, par exemple, au Canada, si durant cette période vous n'avez acquis aucune expérience de travail au Canada, veuillez choisir aucune réponse. Aucun. Par exemple, tu es un boucher, bon, métier professionnel, métier technique, s'il vous plaît, faire une sélection. Aucun. Que dire aucun? Que dire le suivant? Au cours des 10 dernières années, combien d'années d'expérience de travail qualifié avez-vous accumulé? Il devait s'agir d'un seul emploi continu rémunéré à temps plein. يعني هنا كيقول لكم خص يكون عندكم un seul métier, un seul emploi rémunéré يعني مخلص كتخلص فيه ماشي bénévolat et à temps plein ou l'équivalent dans le cas d'un emploi à temps partiel يعني خص يكون عندك باغ اكزومبل شحال خدمت في داك الخدمه اللي درت à temps plein ولا تقدر تجمع باغ اكزومبل كنت كتخدم à temps partiel تجمع دوك لي زور هنا كدير شحال 2 à 3 هنا لي زاني باغ اكزومبل كدير 4 à 5 ans ولا 6 ans et plus الناس اللي عندهم 6 ans et plus ولا 6 ou plus هنا كيقول لك au cours des 5 dernières années avez-vous au moins 2 années d'expérience dans un emploi qui fait partie des grands groupes suivants de la classification des professions CNP. Par exemple, là, s'il y a qu'un je sais pas moi, un grand groupe, des métiers de l'électricité, la construction et l'industrie, des métiers d'entretien, d'opération d'équipement, superviseur, personnel supérieur, transformation de fabrication, chef cuisinier, cuisinier, par exemple. إلا كان عندك كاع لي ميتي راهم باينين هنا بوشي بولونغري إلا كان عندك دو ليكسبيريونس في هاد لي دومين غتعمرها هنا الخوت غدير 2 ans او بلوس اوكي كدير سويفون avez-vous un certificat de compétence d'une province ou d'un du Canada pour votre métier spécialisé. إلا كان عندك شي سيرتيفيكات دو كومبيتونس من شي بروفانس ولا كدير وي إلا ما كانش عندك كدير نو اوكي باغ اكزومبل غدير انت ما عندكش غدير دير نو إلا ما عندكش إلا عندك دير وي اخويا كدير سويفون كيل سوم دارجون هنا الفلوس شحال غادي تجيب معاك او كندا هنا غادي تختار شحال عندك اخويا ولا اختي باغ اكزومبل إلا عندك 12000 دولار انتر 12000 دولار و 15000 دولار غدير هادي المهم حسب المونطون اللي عندك إلا عندك شوفو موان نختارو باغ اكزومبل 15000 انتر 15000 و 19000 اوكي هنايا كيقول لك combien de membres de votre famille compte-t-elle إلا كان عندك كتب نتوما بوحدك ولا جوج ولا ثلاثة المهم عائلة شحال إلا كنت بوحدك غدير بوحدك نديرو غنديرو سويفون détenez-vous une offre d'emploi valide au Canada إلا كانت عندك ان كونطرا مسيني كونطرا مع شي كومباني ولا مع شي وزير ولا نامبورت غادي تدخلها غدير وي إلا ما كانش عندك غادي دير نو اوكي انا باغ اكزومبل غندير نو ما عنديش كونطرا إلا عندك كونطرا دير وي دير سويفون quelle est la date de votre naissance هنا كتدخل لا دات دو فوت نيسونس انا غادي ندخل لا دات دو نيسونس باغ اكزومبل واحد عنده بوم عنده نون لي بزاف 90 اوكي voilà زاد في 1990 juin 11 juin 1990
quel est le plus haut niveau de scolarité pour lequel avez-vous obtenu un grade, un diplôme, un certificat au Canada, une évaluation des diplômes? هنا كتشوف الناس اللي كيدفعوا برا باريزون المغرب ولا الجزائر غادي تكون عندكم اون ايفالياسيون يعني اون ايكيفالونس تاع لي ديبلوم غتشوفوا شنو عطاوكم كوم ايكيفالونس الخوت وغادي تختار هنايا الا كان عندك ديبلوم جبتو من كندا غادي دير النيفو اللي عندك مي الا كان عندك غير ايكيفالونس غادي تختار من بين هادو باغ اكزومبل بوست سكوندير او موان de 3 années d'études offertes pour l'université. المهم غادي نختاروا هذا. ندير suivant. هنايا كيقول لك cocher toutes les réponses qui s'appliquent. هنا j'ai été étudiant à temps plein au Canada pendant 2 ans en plus. هذه إلا كنت قريت في كندا. إلا قريت في كندا comme étudiant pendant 2 ans au plus غادي تختار هذه. اوكي سينو ما تختار الا ما قريتش اخويا عمري ما جيت كندا ما تكليكيش عليه جو بوسيد او موان 2 ans d'expérience de travail à temps plein au Canada. هادو الناس اللي عندهم ليكسبيريونس كنديان اللي جاو هنا وخدموا pendant 2 au moins 2 ans d'expérience de travail à plein temps au Canada. هذه الا كانت عندك الا جيت هنا خدمت درت شي كونطرا ولا تكليكي عليها وهادو سي سور إلا كانت عندك فيه وحدهم غادي تعطيك بلوس دو شانس باش تعطيكم باش يتقبل الدوسي ديالك. إلا ما كانش عندك اخويا ما ديرهاش. ان ممبر دو ما فامي هادو الناس إلا عندك شي واحد ان ممبر دو تا فامي ديجا عايش هنا في كندا كي 18 ans et plus يكون سيتويان ولا ريزيدون بيرمانون باغ اكزومبل باك ولا ماك ولا طون فيس يعني ولدك ولا بنتك grand-mère, grand-père ou bien grand-mère يعني جدة ولا الجد عايش هنا de mon petit-fils يعني الحفيد ديالك ولا الحفيدة المهم ما سور مون فخير إلا كان اللي عنده شي واحد من العائلة داخلين في هذا الإطار هادو اللي كيقولوا لكم يعني تقد تكليكي هنايا اوكي إلا ما عندكش ما تكليكيش aucune de ces réponses. المهم نديرو باغيزون شي واحد عنده ديجا شي مون من العائلة نديرو هنايا نكلوبشيوها غندير سويف. quel est votre état civil هنا كيطلبوا لكم واش كنتم مزوج ولا عازب ولا المهم غنديرو سيليباتير إلا كنت مزوج غدير مزوج اخويا. المهم سويفون. هنا pour présenter vos résultats pour présenter en ligne vous aurez besoin de ce code de référence personnel. يعني هنايا قالوا لكم d'après les réponses que vous avez données vous semblez admissible à l'entrée express يعني راك من خلال هاد الأجوبة اللي عطيتو هاد الفورميل اللي عمرت كيدير لك هنا الريزولتا ديال هاد لي دوني اللي عطيت في الفورميلير كيقول لك تي ادميسيبل يعني راك مقبول انك تدفع دير الدوسي ديالك تاع اونتري اكسبريس وكيعطيوك هذا الكود اوكي هذا الكود سيرمون غادي تعمر تدخلو في الدوسي ديالك غادي يطلبوه لك باللي راه تي ادميسيبل تقد تقبل وهنا كيعطيو لك لي زيتاب كامل étape 1 étape 2 étape 3 étape 4 étape 5 étape 6 étape 7 7 لي زيتاب اللي غادي تدوز منهم باش دير الدوسي ديالك اونتر اكسبريس كيقول لك enregistrer votre code de référence personnelle ce code expirera le lundi 29 juillet يعني عاطينك دات ديكسبيراسيون ديال هاد لو كود انك خصك تدفع قبل ما يتسالي هاد لا دات ليميت نتاع لو 29 juillet il est valide seulement pour ce profil lorsque vous يعني صالح لك غير انت ما تقدش تعطي هاد لو كود شي واحد اخر lorsque vous retournerez vous présentez votre demande en ligne vous devrez votre code de référence personnelle nous utiliserons ce code pour récupérer les renseignements que vous avez déjà fournis pour votre profil يعني غير تدخل هذا الكود هذا في الدوسي ديالك في
بار انترنت هما غادي ديريكتومون غادي يعطيهم كاع دوك لي دوني اللي دخلت في داك الفورمولا اللي عمرنا قبيله. Imprimer cette page, vous aurez besoin de ces renseignements pour remplir votre demande. يعني ديك الفورميلار اللي عمرنا قبيله تقدر دير له امبريمي باش تعمرهم باش تكون عاقل عليهم. Inscrivez-vous ou ouvrez une session pour soumettre votre profil en ligne. الخوت هاد الطريقة نتاع inscrivez-vous ou une session pour soumettre votre profil en ligne. Pour présenter une demande en ligne, il vous faut une clé électronique pour sécuriser l'accès. Inscrivez-vous, يعني تقدها ما عطيك لي ليان. Si vous êtes un nouvel utilisateur, غتكليكي هنا فين هادي inscrivez-vous pour obtenir une clé غادي يعطيكم واحد لو ليان. ou bien إلا كنت déjà inscrit déjà un utilisateur غادي تكليكي هنا وغادي باش تدخل المود باس ديالك كلش. ابري ليتاب 4 المهم الخوت كاع هاد لي زاتاب هادو راهم مفسرين لكم هنا وتقدروا تقراوهم الا عطاوكم باللي راكم ادمينستريت. ما بغيتش الفيديو باش يكون طويل بزاف. المهم راه فسرت لكم ما فيه الكفايه طريقه باش تعرفوا راسكم واش نتوما مؤهلين باش تدفعوا الأونتري اكسبريس ولا لا. المهم ديروا هاد الطريقه تبعوها حرفيا ودخلوا لي دوني ديالكم. المهم والكاميرا على الله نتوما غادي تعرفوا واش مقبولين ولا ماشي مقبولين. يلا الخوت نتمنى يعجبكم هذا الفيديو. الا عجبكم ديروا جيم وبارطاجوه مع الاصدقاء ديالكم. واذا خويا ولا اختي انت كتفرج اول مره في هذا الشان هذه القناه دير اشتراك ونقر على الجرس باش يوصلك الجديد. يلا الخوت مبروك على واشكم. تهلاو في رياسكم وبالسلامه.